هلا، وشلونكم حبايب قلبي؟ عساكم بخير. تعالوا وياكم نسوي أطيب ناجتس دجاج، والطريقة جدا سهلة وبسيطة، وأنصحكم تجربوه وتنفع لكم لهواي وجبات من العشاء وغيرها للتجوع. من راح نبلش؟ بسم الله. عندي هنا قطع بتيتة، 4 قطع بتيتة مسلوقة، هرستهم بهاي المهراسة كل زين هرسهم. وبعد هنا عندي نص كيلو دجاج ثرمته، صدور دجاج ثرمتهم محضرة الطعام. هنا عندي كعك طحنته وراح أضيفه فوقه. ضفت هاي الكمية، طبعا هنا 4 قطع. وهنا عندي ملعقة نشا، لا ضفت 2 ملاعق نشا العفو، وبيضة واحدة وملح وبيكنج باودر وملعقة خل أبيض. هاي التوابل راح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. خلطهم كل زين، كل زين أخلطهم. هنا بديت وعندي هاي أكياس راح أضيفها بقالب، هاي القالب عندكم متوفر. وراح أضيف ناجتس دجاج، وبعدها راح أسوي الوجه بملعقة مدهونة زيت، وبعدها هنا راح أشكلهم بهالشكل هاي، أي سكين أو شي. شوفوا سويت هاي قطع، تركتهم بس الناجلين كاملة. وبعدها هنا عندي بيض وحليب غمسهم، وعندي هنا كعك مطحون أو عندكم بطسم متوفر، أنا ما متوفر عندي هنا. وقليته وعلينا وعليكم بألف عافية.